السلام عليكم. فيديو جديد من كورس الداتا اناليسز، وده هيبقى يعتبر ده بداية الشرح وبداية الشغل العملي. سيشن 1 هنتكلم فيها عن التول الأهم. أنا بصنفها إن هي الأهم لأننا أولا إحنا في مصر، وثانيا إن هي بداية الداتا اناليسز أو بايثون طبعا. وهي الأكثر استخداما برضه. أهو يا عم إكسل مبسوط مبسوط يا عم. فنبدأ بيها إن شاء الله، وإن شاء الله يكون فيديو لذيذ خفيف بسيط. فأول حاجة ليه إكسل عشان داتا أناليسز، عشان زي ما قلنا مستخدم في كل حتة. أي نعم بدأ يقل بره، بدأ في حاجات تانية موجودة، بس لازال هو الروت. في مصر برضو الوطن العربي كتير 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 مستخدم، وعشان هو برضو يعني انتوا كلنا عارفين اكسل يا جماعة، سهل سريع عشان البروجكتات الصغيرة. وبرضه هنعرف بعد كده ليه امتى نستخدم اكسل، امتى نستخدم باور بي اي. لان اكسل برضه مع التقدم هنعرف ان اكسل ممكن تعمل بيه داشبورد عادي خالص. مليان طبعا اكسل بحر من الفانكشنز محدش هيقدر يخلصها كلها، وبيفوت تيبلز هنعرف كل ده برضه بعدين. بص يعني بلاش رغي كتير وخلينا ايه ندخل على الشرح. طيب اول حاجه عشان تعرف وانت داخل على اي برنامج تعرف الليميتيشنز بتاعته عشان ما يقابلكش مشاكل. يعني الاكسل ما بياخدش اكتر من مليون تقريبا و16. وطبعا الاكسل مشكله كبيره، الاوتوميشن بتاعه هو مش دايما بيبقى صعب، بس يعني في الاغلبيه بيبقى صعب، مش دايما بس. يعني ساعات بتعدي، ساعات بنعرف نعمل منه اوتوميشن، بس يعني مش زي جوجل شيتس مثلا، ومش زي او بايثون. طبعا بايثون ده نجم الاوتوميشن. الاكسل مش اوتوميتد تول قوي زي بايثون طبعا. يعني ممكن لو دخلنا معاه باور ابس ممكن نجرب نعمل بيه اوتوميشن برضو مع باور ابس وباور اوتوميت. ما جربتش قبل كده بس ممكن يعني. وطبعا المصيبة اللي بنواجهها برضو ان مش كل الفيتشرز في، يعني هتلاقي 2016 اكسل غير 2020 غير 365 ده، وهكذا. يعني مش كله زي بعض، فدي مشكلة برضه. احنا غالبا يعني هنستخدم 2020 او 2020 او 2021 او 365 ده. يعني اي حد معاه ايميل جامعة يدخل بيه عادي فري. يعني نوقف بقى خلاص، كفاية كفاية باوربوينت بجد. يلا ندخل على ايه بدايات الاكسل ونتعرف على الاكسل. واول حاجة الواجهة البسيطة اللي احنا شايفينها دي. طبعا عندك فوق هنا الريبون، عندك الفايل عشان الحاجات معروفة، بس برضو نقول عشان الناس اللي مش عارفة، يمكن في حد مش عارف. فهوم انسيرت الهوم دي طبعا هيبقى فيها كل ازاي عايز شكل التكست حجمه كده اهو، عايز السيل بتاعتك تبقى عامله ازاي، تعمل لها ميرج. يعني خلينا نقول اللي هي بتجمع الهوم بيج، تجمع يعني الفونت. انت اول ما تبقى عايز تعدل على اي حاجه في السيل اللي قدامك، انت بتروح على الهوم بيج على طول. لو عايز تعدل في فونت، عايز تعدل في لون، عايز تعدل في اي حاجه، تمام. انا طبعا مش هقعد اشرح كل ده، بس انسرت من اسمها عايز تعمل انسرت الايكون، عايز تجيب صورة، عايز تجيب شكل، وهكذا. داتا عشان تعدل في الداتا اللي عندك، الداتا اللي جوه الست. وده طبعا الفورمولا بار اللي بتبقى فيه الفانكشن اللي احنا هنكتبها. هنا رقم السل اللي انت بتبقى واقف عندها. يعني انا هنا واقف عند دي 16، عايز مثلا اقف عند ايه 12، واقف عند ايه 12. هنا طبعا دي اسمها روز او رو، كل واحد رو، واللي فوق كولوم. يبقى اللي هنا عشان دي بتلخبط عارف، دي رو، تمام. تمام. ندخل على سريعا كده على، ولا نعمل فيديو تاني يا جماعة ولا ايه؟ طب خلينا
طيب دي الواجهة بتاعت اكسل، سوري على الخط السيء جدا عارف. عندنا فوق هنا ده الورك بوك بتاعتك بيبقى اسمها هنا، تمام، وتحت الشيت. فخلينا نتفق ان كل ورك بوك جواها عدد من الشيتس، يعني الورك بوك دي كلها جواها الشيت ده واحد. اللي بعده عندك هنا الشريط ده اسمه الريبون، اللي بيبقى فيه التابس بتاعتك اللي جواها تولز معينة أو جواها حاجات معينة بنقدر نستخدمها جوه اكسل، زي الهوم نقدر نستخدم منه كل الحاجات دي. مثلا انسيرت نقدر نستخدم منه اللي احنا نجيب صورة، نجيب شكل، نجيب ايكون، نجيب اي حاجة احنا عايزينها، وهكذا. طبعا مش هشرحهم كلهم بقى عشان ايه يعني، ولا اشرحهم كلهم البيج اللي هي يعني هي اتوقع شرحها نفسها. بس خلينا تبقى ايه صراع كده عشان ما نقعدش، ما تبقاش الدنيا مملة. الفورمولا بار دي اللي بنكتب فيها الفانكشن بتاعتنا بتاعت الداتا. يعني مثلا لو عايز فانكشن معينة ولنقول sum مثلا، فبنكتبها هنا، لا مؤاخذة، بنكتبها هنا في الفورمولا بار. هنا دي السيل اللي بنبقى احنا واقفين عليها، بيجيب لك رقمها هنا، رقمها والحرف بتاعها. طيب ده نخش في موضوع الحروف والارقام والكولمز والرو، لان الناس بتتلخبط ما بين كولم ورو. كولم العمودي، خلينا نقول كولم العمود، رو الصف، تمام. يعني إيه العمود؟ اللي هو ده عمود كده، العمود ده انت شايف ايه؟ اوله حرف، يبقى الكولم بالحرف، تمام. طب والرو اللي هو صف، فين الصف؟ دي صفوف، اوله رقم، يبقى الرو بالرقم، كولم حرف، رو رقم، رو ار رقم، تمام. ما بحفظش، بس كولم سي كاركتر مثلا والله لسه دلوقتي يعني اهو. فعشان ما حدش يتلخبط، تمام. فاحنا هنا عشان وقفنا على A1، ايه ده احنا واقفين عليها؟ رقم اسم حرف الكولوم، و1 رقم الرو، تمام. فالسيل هكذا. وهنا عندنا تحت خالص شريط اسمه ستاتس بار. ده بيكون فيه بقى ايه، زي هو اسمه من اسمه يعني، ملخص كده سمري للحاجات اللي عندك. يعني انا لما حددت هنا قال لي ان الافريج 3 وعددهم 5 والعدد ايه. بسرعة كده عدينا على الاكسل عشان نبدأ بقى ايه نعرف الاكسل ده بيعمل ايه. يلا يا عم الاكسل قول لنا. اول حاجة عندنا داتا بسيطة خالص، name department position salary، تمام. هنعمل عليها functions. الفانكشن اللي قدامنا دي اللي هي اسمها aggregation functions، تمام. طيب الاجريجيشن فانكشنز دي ايه يعني ايه الفانكشنز اللي جواها؟ يعني نرجع للبوينت دي، الفانكشنز اللي جوه الاجريجيشن فانكشنز اللي هي السم، الافريج، الماكس، المينيمم، الكاونت، الكاونت او كاونت ايه، تمام. خلينا نرجع كده نطبق على كل واحدة فيهم مع بعض ونشوف ازاي الدنيا سلسة خالص وسهلة، ومش محتاج تقول ايه يا عم انا لسه هتعلم اكسل، يا عم الاكسل ده والكلام العادي يعني، مش هنخسر حاجة. number of rows، number of ايه rows، عايز عدد الصفوف، صف، رو، هيبقى عدد الصفوف، تمام. يبقى هنعد كده اهو، مش كده اهو، تمام. تمام يا عم عمر. يلا بينا هنقول equal. هو عايز ايه؟ number of rows، يعني هنعمل عد او count. فهنقول count، نعمل ندوس تاب عشان تجيلنا على طول، وبيقول لك هات الفاليو. يلا يا عم عايزين نكاونت دول، وانتر. قال لنا 9.
1 2 3 4 5 6 7 8 9. صح، طلعوا 9. طيب خلينا نجرب تاني. كاونت، خلينا نجرب دي مثلا 9 برضه. حلو. طب والله الكلام جميل. طب لو عايزين مثلا نعمل كاونت لدول مثلا، فانت بقى كده خلاص عرفت. ايه ده بقى؟ طلع صفر يا معلم. عملت كاونت لدول طلع ستة. طب استنى نعمل لهم بكاونت ايه. خلينا نجرب. طلع 9. طب نستفاد ايه بقى من الموضوع ده؟ ان كاونت بتعد السيلز اللي فيها ارقام بس. يعني لازم تكون السيل بتاعتك فيها ارقام عشان كاونت تقدر تعدها. غير كده مش هتعد حاجة، هتجيب لك صفر زي ما جابت لي هنا. انما ايه اللي بيعد كله سواء ارقام او اي حاجة؟ كاونت ايه ده بيعد لك كل اي سيل فيها حاجة بيعدها. تمام. تمام. ده كانت اول فانكشن عندنا وهي كاونت. تاني فانكشن اللي هي sum. دي بتجمع عدد معين يعني عدد من الفاليوز. عندك 1 2 3 4 sum عليهم تجمعهم. تمام. تمام. هنعملها ازاي sum؟ نروح دايسين تاب ونجمع دول كده اهو، وندوس انتر. طلع لنا الرقم ده. رقم صح، مش هعد وراه. هو رقم صح. ده الصم بتاع الكلام ده. تمام. سهلة بسيطة لطيفة. بص، وكمان انتوا ما تنسوش لو عملنا كده اهو نقدر نجيبه من هنا. جاب لي الصم كده من الستاتس بار، وجاب لي الافريج كده، وهكذا. طيب الميديان. ما هو الميديان؟ الميديان الرقم اللي في النص من الاخر، يعني ايكوال ميديان. يعني هقول لك يعني ايه الرقم اللي في النص. يعني لو عندي 1 2 3 4 5، الرقم اللي في النص 3 هو ده الميديان. من غير اي حاجة يعني، عشان ما نقعدش نصعب الدنيا. ايكوال ميديان، وهات لي الارقام دي كده، وقول لي الرقم اللي في النص. 7000 ونص بعد 4 قبل 4 بس. طب الافريج. الافريج معروف. الافريج ما يعني المتوسط بتاع الحاجات دي ايه؟ ده المتوسط. طيب حلو. الماكس، اعلى قيمة عندنا. تاب ونشوف اعلى قيمة عندنا اللي هي اخر واحدة دي. طيب المينيمم اقل قيمة اللي هي هتبقى اول واحدة دي. وكده نكون خلصنا اول يعني فانكشنز عملناها. اول 5 فانكشنز سهلين موت يعني. ما تقوليش بقى ان في اسهل من كده. الدنيا رقيقة ولذيذة وايه، ماشية في الدركسيون منه. يلا بينا ندخل على اللي بعده. الدرس اللي بعده هو الفيل سيريز. يلا بينا. طيب الفيل سيريس، الترجمة العربية بتاعتها اللي هو استنى يعني الملء المتسلسل أو التسلسل الممتلئ أو أي حاجة من دي. أو ملء التسلسل. طب يعني إيه؟ يعني إحنا عايزين نملى دول نفس دول. طب إزاي بنعمل الكلام ده؟ إكسل جواه داتا أو داتا جواه متخزنة إن على مثلا شهور، أيام، في تسلسل متخزن. يعني مثلا انا لو عملت Sunday وعملت كده اهو، هو عارف ايه اللي بعد الساندي. فهو اوريدي جوه دماغه مخزن ايه اللي بعد الساندي وايه اللي بعد الماندي. فده تسلسل. تمام. طيب انا والله مش عايز اعملها كده اهو، انا عايز اعملها بالطريقه دي. هل هو هيفهمني؟ هيفهمك يعني. تعمل كده اهو هيفهمك. تروح اعمل كده اهو شادد من هنا كده. نرجع تاني من هنا. في نقرب عشان الناس اللي بتقول مش شايف. شايف اول ما البلاس دي تطلع لك تروح شادد كده اهو، يروح مالي معاك.
تمام. تمام، سهلة بسيطة لذيذة. اللي بعده الفلاش فيل. تعالوا نجرب الفلاش فيل مع بعض. الفلاش فيل فكرته شبيهة للفيل سيريس، بس فلاش فيل ده بقى ايه، يعوض لك وقت. يعني بدل ما انت مثلا دلوقتي احنا عملنا نيم، عندنا نيم هنا، وعندك مثلا 100 نيم، عندك 100 اسم يا معلم، وقالوا لك خد املاه، خلي الفيرست نيم لوحده وخلي اللاست نيم لوحده. وانت بقى راجل لسه ايه ده اكسل، يلا بقى اما ايه، اما اقعد انقل واحد واحد. لا يا معلم، انت هتعمل كده اهو، تكتب بس عمر، تكتب اول اسم وتاني اسم وتدوس تاب، هيملى لك على طول. لاست نيم نفس الكلام، تكتب اول اسم تاني اسم لو محمد، وهو يملى لك على طول. طيب العكس، نعمل العكس اهو. انت عايز تكتب فوزي مثلا فيرست نيم، واللاست نيم عصام، اول اسم تاني، وهو على طول هيترجم انت عايز ايه، لان هو ذكي برضه، الاكسل ذكي، فهو ترجم على طول اللي انت عايز تحط الاسم الفيرست نيم ده وبعدين اللاست نيم وبينهم سبيس، فتمام عمل لك كده. فده الفلاش فيل، برضه بسيط ولذيذ بيسرع وقت كتير جدا. اللي بعده الكوبي والبيست اوبريشن. طيب بص، الكوبي والبيست اوبريشن عندنا كذا طريقة عشان نعمل بيها بيست للداتا اللي احنا عملنا لها كوبي. يعني مثلا انا هعمل كوبي للداتا دي، كوبي عادي جدا. عايز اعمل لها بيست مثلا تمام، فانا عايز هاخد كوبي للداتا دي، وعايز اعمل لها بيست، بس مش عايز السنين تبقى جنب الاسماء، عايزها تبقى تحتيها. طب هعمل كده ازاي؟ هعمل حاجه اسمها ترانسبوز، حاجه اسمها ترانسبوز او ترانسبوز او اي حاجه. نروح عاملينها كده، نلاقي ده بقى تحت بقى، يعني الرقم بتاع السنه بقى تحت الاسم بتاع الفيلم. طيب حاجه اضافه، لو عايز اعمل كده من غير ما اعمل كوبي بيست، اروح اعمل كده اهو، ترانسبوز، واروح جايب كده اهو، احددهم، اروح اعمل كده، اتحولت لي في ثانيه الا ثانيه. تمام. فدي حاجة في موضوع الكوبي والبيست. طيب انا مثلا عايز اخد السلاية دي كوبي واعملها هنا بيست، جات لي باللون بتاعها. طيب ممكن تيجي كده اهو عادي، ممكن تيجي يعني بص هنا عندك كذا حاجة في في الفورمولا برضو. يعني انت مثلا لو عندك فورمولا، فانت لما تيجي تعمل كوبي هتعمل كوبي بالفورمولا كلها، فانت عايز تعمل بيست من غير فورمولا ولا بالفورمولا، فهنا برضو بتفرق. تمام. ده الكوبي والبيست اوبريشن، سهلة وبسيطة. نيجي للي بعده الليست. طيب الليست ده عبارة عن داتا فاليديشن. طيب هتقول لي يعني ايه داتا فاليديشن؟ هقول لك يعني آه كله ماشي على خط واحد. يعني مثلا خلينا نقول على الداتا اللي قدامنا دي، احنا عندنا ال- الابل والبنانا والاورنج والووتر ميلون. ممكن ناس تتلخبط، يعني انت تدي الشيت بتاعك لحد فهو هيتلخبط، مثلا هيكتب ابل ازاي، غلط في سبيلنج مثلا، فانت هيبقى عندك مشكلة مثلا ان انت بقى تعرف وانت بتعمل اناليسيس تعرف ده ايه وده مش ايه، ومشكلة بقى. انت عشان تريح دماغك تعمل ايه؟ تعمل حاجة اسمها داتا فاليديشن. طب نعملها ازاي دي؟ او نعملها ازاي؟ ليست، نعمل ليست. هنروح للداتا هنا، ونروح للعلامة الصح دي اسمها داتا فاليديشن، دوس عليها. هيقول لك anybody، قول له لا، قول له list. السورس بتاعك، يقول لك انت السورس بتاعك فين؟ طيب اهو ده السورس بتاعي. تمام، وادوس انتر، وكمان اوكي، جالك هنا. بص كله موجود اهو. كمان تاخد دي تروح شاددها شدة كده اهو، بقى كله ايه، بقى كله موجود معاك. طيب وكمان تروح عامل ليست كمان عشان برضو محدش يدخل قيمة غلط.
تروح عامل ليست وتقول له عايز دول، تقول له اوكي اوكي. هنا يبقى كل حاجة عندها القيمة بتاعتها، مثلا دي بكام وهكذا. كمان ممكن نعمل حاجة بعد كده يعني فانكشن ان لو، وهناخدها اف بقى، اف فانكشن اللي لو البنانة، لو السيل دي بتساوي السيل دي مثلا، يبقى القيمة تبقى 30 مثلا او 40 وهكذا. فدي الليست وما فيها. وبس تعالوا ندخل على الدرس اللي بعده وهو الكونديشنال فورماتنج. طيب الكونديشنال فورماتنج بتعمل ايه؟ هو بشكل بسيط هي بتديلك شكل جمالي، باللون، يعني بتعمل لك الوان، بتعمل لك اشكال، بتعمل لك كده عشان تفصل تعرفك ايه اكتر، يعني التوب 5 التوب 3، ايه اقل حاجة وهكذا، بالالوان وبالاشكال وهكذا. طب نعملها ازاي؟ هي بتسهل الدنيا يعني. بنحدد الحاجة اللي احنا عايزين نعملها، الارقام دي مثلا، ونروح هنا في الهوم بيج هنلاقي حاجة اسمها conditional formatting، دوس عليها. ومثلا بختار اللي انت عايزه، مثلا هنختار احنا top and bottom rows، نختار top 10 item، جاب لنا التوب 10. طب لا احنا عايزين من هنا نعدل ونقول توب 5، وعايزين نغير اللون مثلا لايت مثلا. عملنا حاجة. طب احنا عايزين شكل تاني، هعمل كده اهو، حدد الداتا بتاعتك. خلي بالك في موضوع تحديد الداتا لانه مهم، لازم تحدد الداتا بتاعتك. نخلي الشكل كده، طب نخليه كده زي ما انت عايز بقى، تخليه علم مصر، تخلي زي ما انت عايز. ايكون تعمل ايكون مثلا عايزه بالسيجنال، عايزه بالاعلام وهكذا. تمام. واحنا نخليه مثلا بالسيجنال، تمام، ده على سيجنال وهكذا. فبس كده، دي البداية، ان شاء الله نكمل. وده يعني كنا بنتعرف على اكسل، وانه ازاي راجل جميل وجدع. وان شاء الله نتكلم بعد كده في فيديو تاني عن الاف بقى، نروح للاف والاور والاند والكلام الادفانسد شوية ده. وشكرا والسلام عليكم.